هذه قصيدة من قصائد التاريخ لسيدي عبد الرحمن المجدوب رحمه الله. قرن 59 وزيد 10 في الحسايب، يعود الطراد شطرين من عاشيار الغرايب، الفرنجي عوج الدين يسيبو سعف الخرايب. بالك لا تقول مسكين، نعله الله في الكتايب، هو واليهود نعلين، ربي يقصف له المراكب. الحرب يعود مبسوط في البر والمراسي، والصابر يعود مسروط من الهم اللي قاسي. يجي كيسر المقنوط يهزم من كان ساسي، مروية من بالمختار وصغيتها من لسانه. الحرب يعود جرار ويثبت في بيانه، سناجق النصر ويزار وإعلام النصر في مكانه. ما زال النصر ينصار، ربي يقضي علوم شانه. انجليز غدار نكار ويتقلب في كلامه، بسلاح صنعته جار في الماء والسماء خيامه. لو كان يطير كل مطيار ويطوي ربي علامه، اللي عاش يعيد ما كان ويرحمني على كلامي. الإسلام تعود فرحان وتتفاجأ من الغمامي، الكافر يعود هربان مشامل بر أحضامي. نضوس يشوفوا يا العربان وتفرجوا في النعامي، من ثبتي نقول له زين ماذا يصرف الظلامي. الحرب يعيهج ويزيد وفصاله يعطي العادات، كيسرى بسلاح شديد يطويهم ويدي البلاد. العرب يجي يومهم عيد بتسراج العياد الجواد. قرن 14 جيل مهزوم وتظهر فيه العجايب، ما بين كيسرى مع الروم وربي يدير السبايب. اسأل بركاك من نوم وحضي هادك تايب. دش قلتو بالانصاح نوري له الفصاحة، الفلك يدور بصلاح ينهكوا اصحاب الفضيحة. البيع والشراء راح ويل اصحاب السياحة. الحرب يعود زقلام هاد الدواء يداوي، وكيسر فيه نجام يهدم بروز قاوي. تفرح كل سلام ينهكوا اصحاب الدعاوي. امين.